جنهم لكم ها جبانيه. جنه. شلونك ابو نهولتي الجبان؟ لك شنو جبان؟ لك انا تاج راسك، لك انت بعدين ما عندك حياة حضوري، شنو نهلتي؟ نهله بنت عمك بنت خالك، ترى اقص لسانك قص. على كيفك عيني، على كيفك. هسه انا ايش قلت لك ما تقول لي؟ وبعدين انا اللي ما استحي لو انت اللي ما تستحي. شنو انت ما تدري نهله اني روحها من الدنيا وهي تموت علي؟ لك اطلع برا منا وجفينا شرك، اطلع برا، ونو اذا فتت من قدام محلي هاي رجلك اقص اقص. اسمعوا يا منطقة، شكو لك؟ ابو نهلة يريد يقصها رجلي لان اني احب بنت نهلة ونهلة تموت علي. جاب لك؟ يلا انجر منها، انجر ادب سز. نهلة اشلعها منك اشلعها. لا يا عاق، امشي منها يلا ولي. يا معود ابو نهلة على كيفك، هاش بيك؟ ما يكون هذا مثل ابنك. فايق يا ابننا، هذا لفه طايح الحظ، لا فد يوم يوازيني وابصمها رقبته.